Bismillahirrahmanirrahim. Page number 42. Exercise sign of duplication and huruf madda. Tashdid and huruf madda. Hamza zabar a, ta pesh tu, atu ha alif jim mad zabar haj, atu haj jim waw nun pesh jun, atu hajjun نون يا زرني أتحاجوني وقف أتحاجوني واو زبر و لام ألف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تا حا ضاد كلمة زبر حاض ولا تحاض ضاد واو پیش ذو ولا تحاضوا نون زبرنا ولا تحاضون ولا تحاضون واو صاد زبر وص صاد فا كلمة زبر صاف والصاف فا खड़ा जबर फा वस्सफ़ा ता ज़ेरती वस्सफ़ाती वस्सफ़ात जीम अलिफ मद जबर जा हमजा जबर आ जा ता सॉद ज़ेरतिस जाअतिस صاد ألف خاء مد زبر صاخ جاءت الصاخ خا زبر خا جاءت الصاخ تا بشتو جاءت الصاخة وقف جاءت الصاخة فا زبر فا همزة زير إي فإي ذال ألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جا فإذا جاء همزة زبر أ فإذا جاء تا طا زير تت فإذا جاءت طا ألف ميم مد زبر طام فإذا جاءت الطام ميم زبر ما فإذا جاءت الطامة تالام بيشتل فإذا جاءت الطامة الكاف با بيشكب فإذا جاءت الطامة الكبرى خلا زبر را فإذا جاءت الطامة الكبرى وقف فإذا جاءت الطامة الكبرى Page number 42. Exercise sign of duplication and huruf madda. Tashdid and huruf madda direct. أتحاجوني وقف أتحاجوني ولا تحاضون ولا تحاضون والصافات والصافات جاءت الصاخة جاءت الصاخة فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى صدق الله العظيم.